الله شاهد رب العالمين، مخاطر بروحي على مود اجي اشوفكم هاي الحديقه. ذوليك ناس طلعون شايلين لهم شو اسمه، خاف يطقون على بالهم. السلام عليكم اغاتي. طبك مرض، شو نسوي لك؟ عبالنا بيك شيء او نساعدك. هاي ولك شو الثاني؟ حط like، حط like. خرب انه طيرته، راح الغراب. السلام عليكم، يا هلا والله بالشباب والبنات، اموركم، احوالكم، دنيتكم. اليوم رجعت لكم فيديو جديد. اليوم راح اروح استكشف الغابة اللي يمنا. قبل لا نبلش، لا تنسون تحطون لنا like واشتراك بالقناه، ويلا ان شاء الله تعجبكم هاي الاجواء اليمي. طبعا اخوان، ذيك الحديقة صار لي قد امشي انا. طبعا اخوان، امانه امانه، اي واحد واصل لنا خليه يحط like والاشتراك، لان الله شاهد رب العالمين مخاطر بروحي، ورب العالمين مخاطر بروحي على مود اجي اشوفكم هاي الحديقة اللي اهل منطقتي يقولون عنها حديقة خطره، العفو، غابه خطره. اشوفها من ذيك المدرسة لحد ذيك المدرسه، ورا ذيك المدرسه. اي، فيقولون عنها خطره ويقولون عنها هاي السوالف، ورب العالمين هسه راح نطب لها ونشوف شنو الوضع هناك. ويقولون بيها ذياب، ذياب وواويه. احنا نروح نشوف. احنا ليش نصدق حكيهم؟ نروح نشوف احنا، وصدق اكو هناك لو ماكو. لا متريق ولا متغدي، وحتى اهلي ما يدرون باني وانا طالع. قبل لا اصير اكل للذياب، حطوا لنا like على الاقل حطوا. طبعا حبايبي، شفت اكو ناس قدام هناك، ما ادري بينهم بالتصوير. ذاك ذوليك ناس، وخاف يطلعون شايلين لهم شو اسمه. ورب العالمين انا هواي هواي ناس صيادين، وخاف يطقون على بالهم، خاف يطقون على بالهم كذي. مو انا لابس هاي شو اسمها، قمصله، ايش لونها؟ بلون ذاك ال. يلا احنا نروح نستكشف ذاك الجزء من هناك، ما نروح من هناك يم ذوليك، نروح نستكشف ذاك الجزء. واذا هذا الفيديو جاب 100 like، نستكشف ذاك الجزء الثاني من ذي الصفحة. يلا شلون؟ ورب العالمين هسه ادري اللي بالفيديو لا حاط like ولا حاط اشتراك، ورب العالمين. يعني هسه ليش ما تحط like؟ ليش ما تحط like؟ حط like واشتراك، ايش بيكم؟ ماما بالذمه ما يحط like واشتراك. شنو بعدنا ما طابين 200؟ أوه! شنو هذا؟ ديناصور! اويلي، نحطه بالجيب هذا، خلينا ناخذه ويانا. لقينا ديناصور بالطريق ميت. يلا هسه الديناصور خلينا ندبه، شو نسوي بيه؟ ديناصور تشيسندومي. انه من العصور الوسطى، هذا الديناصور منقرض. نروح طبعا ذاك الجزء من هناك قريب علينا باعو. هذا الجزء من هنا ثواني، هذا الجزء اقرب من ذاك، بس لان بي ناس ما نروح صوبه، نروح للصفحه الثانية احسن. اول واحد يدخل الصبح، نروح نتاكد بانفسنا صدق اكو ذياب هنا لو ما اكو. نروح لذاك الجزء ابعد بس احسن. السلام عليكم اغاتي، مين نعبر حبيبي؟ مشكور يا طيب. شو هذا؟ شماله بيشي؟ ولا نروح صوبه؟ شماله يا ما بيشي. يلا طبك مرض، شو نسوي لك؟ عبالنا بيك شيء او نساعدك. هاي لا والله ما اساعدك، طقك بالنعال. يا اخوان، مرة من المرات ورب العالمين في اكثر من 30، هذا اللي يسمونه صقر، لا مو صقر، غراب، اكثر من 30 غراب حاط هنا ورب العالمين، واني وياي اثنين ظلينا نركض وراهم، ورب العالمين لا كضينا شيء ولا هاي. بس شنو، دخلنا بالشط وحصلنا بيضة، بيضة اعتقد مال الفختية. ما طلع لكم صورتها، طلع لكم صورتها بالفيديو. هاي الاجواء كنا سواء جاي يعبر يطيح هذا الضغط مال الكهرباء. هذه بالجزء الثاني، خليني نستكشف ذاك بالجزء الثاني وهذا بالجزء الاول. هسه احنا واقفين على الطريقين، نعبر ذيك الغابة لو نعبر لهاي الغابة. اني اقول ذيك اكبر خطورة، يعني ذيك اخطر من هاي. باعوا، ذيك خطيرة كلش كبيرة يعني، وهاي يعني الصغيرة، فراح نروح للمو خطيرة كلش، نروح بهذا الطريق. هذيك اذا وصل هذا الفيديو 100 like، اقسم بالله راح اروح له ثاني يوم. دوك جاي تشوفونه؟ يعني راح نقوم ونطيح، نقوم ونطيح. شوفوا شوفوا، شوفوا، يعني القاع راح تخرب علينا كل شيء. هاي الحشيش منا حارقينه، ما ادري منو حارقه. راح البلبل، بعد ماكو اجواء، كله صوت ضغط مال الكهرباء بقى يمي. نفس هذا اكلت من عنده وطلع شني؟ هذا اللي يطلع بالمجاري. وصلنا وصلنا اخوان، واصل هنا ما حاط like. ولك شو الثاني؟ حط like، حط like. شو الثاني؟ اي خرب انه طيرته، الله يلعن. راح الغراب. انبطح انبطح. اخوان اخوان، لا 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 لا، لا تمشي لا تمشي. ولك لا، من وراكم طار الغراب، راح الغراب. لا اله الا الله. حسيت منو حاطين like؟ احط انا بعدين طار الغراب وما حاط like. عمي حطوا like، الغراب راح من وراكم الغراب. يا الله، خلينا نشوف الاجواء هنا. هسه لو جايبين ويانا شص ونصيد سمك. مجاري، هاي مجاري اعتقد. اي يلا مجاري هاي. شوف هذا القمر اليوم طالع بالمجاري. شوفوا على اساس نعبر، تعال شوفوا على اساس نعبر احنا، بس شنو طلعت منفصله. شوفوا صاير فصل بيناتهم، فصل عشائري. شوفوا صاير انفصال بيناتهم. باعوا هذا النهر لازم نعبره، يلا ندخل شو اسمها للحديقه للغابه. ف والله ما ادري، ما مستعد انه اسبح بالمي، ما مستعد اسبح بالمي حتى اعبر ذيك الصفحه. فورب العالمين اخاطر بروح بس بشغله واحده، اذا هذا الفيديو جاب 100 like راح اعبر على الجزء الثاني مال الغابه. طبعا كل شيء ما استكشفنا. ما ادري والله، ما ادري ما ادري، يعني اكو نهر هنا يفصلهن ولا ادري رب العالمين. وانا بعد لسه ضايع بالغابه وما اعرف وين اروح. كتبوا لنا نصائحكم بالتعاليق وحطوا لنا like واشتراك.